بسم الله الرحمن الرحيم. اذا مرحبا بكم في هذا الفيديو هذه ان شاء الله تعالى غادي نشوفوا تتمه ديال الدرس ديال لا لوجيك. اذا الان وصلنا لا كونجونكسيون لا ديسجونكسيون وعندنا لامبليكاسيون و ليكيفالونس. اذا غادي نبداو على بركه الله بلا كونجونكسيون. اش كتعني لا كونجونكسيون في لا لوجيك؟ كتعني لنا و، يعني واو العطف، يعني هي العطف. اذا تنعطف تندير بروبوزيسيون اي بروبوزيسيون، اذا العطف. اذا la conjonction de deux propositions P et Q, P et Q, donc notez donc ترمزوا ليه باش دونك تنديروا P وهذا الرمز ديال في مقلوبه، دونك هذا هو الرمز ديال لا كونجونكسيون، يعني العطف P و Q. اون دي اش كيتقرا P et Q، هذا هو المعنى ديال كونجونكسيون، يعني هي P و Q. مزيان. دابا غادي نمشيو نشوفوا امتى كتكون هاد لا كونجونكسيون، امتى تكون هاد البروبوزيسيون كامله. دونك بي اي كيو تتكون فري. دونك بي اي كيو اي فري دونك سي سولمون سي اش الا كانت بي اي كيو سون tous les deux vrai. Donc امتى تيكون هاد لا كونجونكسيون اللي هو العطف، يعني بي اي كيو فري، امتى تيكون فري؟ في حاله وحده الا عندنا لي دو بروبوزيسيون، يعني بي اي كيو خاصهم يكونوا بجوجهم صحاح، عاد باش يكون عندي هاد بي اي كيو صحيحه. دونك باش تفهموا هادشي مزيان غادي نشوفوا لو طابلو دو فيريتي ديال لا كونجونكسيون وغادي تفهموا مزيان هادشي. دونك نشوفوا لو طابلو دو فيريتي. دونك طابلو دو vérité de la conjonction. Très bien, مزيان. دونك غادي نشوفوا. دونك غتكون عندنا هنا بي، وهنا عندنا كيو، وهنا غتكون عندنا بي اي كيو. بي اي كيو مزيان. دونك هذا هو الطابلو. دونك هذا هو الطابلو. دونك عندنا هنايا هذا الرمز هذا هو في مقلوبه هكذا. دونك اش كاين لنا؟ دونك عندنا بي، هذه بروبوزيسيون بي، هذه بروبوزيسيون كيو، وهذه لا بروبوزيسيون بي اي كيو. مزيان. اذا في بي اي كيو دونك عندنا اش من حالات غادي يكون عندنا؟ دونك يا اما تكون عندنا بي غتكون عندنا فري وغتكون عندنا كيو فري، ولا غتكون عندنا الحاله الثانيه، هذا هما الحالات اللي غادي يكون عندنا بي غتكون فري وكيو غتكون فوس، ولا غتكون عندنا بي فوس وغتكون عندنا كيو فري، ولا غتكون عندنا بي فوس و كيو فوس. دونك هادو هما الحالات اللي عندنا. مزيان. اشنو قلنا في لا ديفينيسيون؟ امتى كتكون بي اي كيو صحيحه؟ الا كانوا بجوج صحاح، يعني الا كانت بي فري و كيو فري. اذا في هاد الحاله بوحدها هي اللي غتكون عندنا هنايا فري، وفي الحالات الاخرين غادي يكونوا عندنا فوس وتكون عندنا فوس وغادي يكون عندنا فوس. يعني لا كونجونكسيون تيكون صحيح في حاله وحده الا كانت بي اي كيو فري تو لي دو، يعني بجوجهم فري. اما في الحالات الاخرى فاش كتكون وحده فري وحده فوق، في هاد الحالات اللي بقاو تتكون اش فوس. دونك هذا هو لو طابلو دو فيريتي ديال لا كونجونكسيون. دابا غادي نمشيو نشوفوا لا ديسجونكسيون اش كيعني. مزيان. Donc la disjonction, donc la disjonction de deux propositions P et Q. اش كنرمزوا ليه؟ اذا اش كنرمزوا ليه؟ تنرمزوا ليه ب P، ولكن دابا اش كنديروا في ماشي مقلوبه، هي في بحال هكا، وتنديروا كي. دونك هذا هو الفرق. دونك اش كيعني لنا بعدا لا ديستونكسيون؟ هو او تعني لنا او.
يعني noter P ou Q et on dit P O Q. Donc قلنا لا كونجونكسيون تعنينا العطف يعني نوا اللي هو اي بالفرنسي وتنقصدوا به ولا ديسجونكسيون هو او اللي هو او باللغه الفرنسيه. خابر مزيان. دابا غادي نشوفوا امتى تيكون عندنا هاد لا ديسجونكسيون فري او بيان فوس. دونك غادي نديرو هنايا بي او كيو. لا تنقولوا بي او كيو اي. دابا حنا غادي نعطيو دونك اف فوس سي اي سولمون سي في حاله وحده. شنو هي الحاله اللي غادي يكون فيها فوس؟ هي seulement C, P et Q sont toutes les deux fausses. Donc امتى تكون هذه الكتابه خاطئه اللي هي بي او كيو؟ امتى كتكون خاطئه؟ كتكون خاطئه في حاله وحده. اشنا هي؟ فاش كيكونوا بجوجهم فوس يعني بي اي كيو. اذا دابا غادي نمشيو نشوفوا دونك طابلو دو فيريتي ديال لا ديسجونكسيون. دونك طابلو دو فيريتي ديال لا ديسجونكسيون اللي هي قلنا او. مزيان. دونك كتكون عندنا بي وغتكون عندنا كيو وغتكون عندنا بي او كيو ou bien P ou Q. مزيان. دونك اش يكون عندنا هنا؟ مزيان. دونك اش عندنا الحالات اللي عندنا؟ دونك نفس الشيء. دونك يا اما غتكون عندي بي فغي وهذه فغي، يا اما غتكون عندي هذه فغي وهذه فوس، ولا غتكون عندي هذه فوس وهذه فغي، ولا غتكون عندنا فوس. اشنو شفنا في لا ديفينيسيون؟ امتى تتكون لا ديسجونكسيون فوس؟ في حاله وحده الا كانوا بجوج فوس، يعني في هذه الحاله وحده بوحده اللي غادي يكون فوس. دونك هنا نديرو فوس، هنا في هذه الحاله غتكون فغي، هنا فغي وهنا فغي. وهذا منطقي. علاش؟ الا كانت هي وحده فيهم على الاقل وحده فيهم صحيحه، فان بي او كيو تتكون صحيحه. اذا حنا خدمنا لا ديفينيسيون، دونك حاله وحده باش كتكون بي او كيو خاطئه، اذا كانت بي و كيو بجوجهم تيكونوا خاطئين في نفس الوقت. اذا حتى لهنا غادي نكونوا كملنا هاد لا بارتي الاولى من هاد لا فيديو هادي اللي شفنا فيها لا كونجونكسيون اللي هو العطف، وشفنا لا ديسجونكسيون اللي هو الفصل اللي هو او. اذا من بعد ان شاء الله تعالى في الفيديو الجاي نشوفوا لامبليكاسيون اي ليكيفالونس. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.